السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم درس جديد ثاني. اليوم درس كيفية جعل نوافذ الويندوز 3D. ونبدأ بالشرح. راح ارفق لكم ملف بعد تحميله، نعطيه استخراج او extract here. مثل ما تشوفون ننقر double click على الملف. واشوف فتح الملف واشتغل. هسه نفتح احد النوافذ. شوفوا راح يكون 3D من ينزل. نقرون نقرة واحدة راح يرجع. تقدرون تخلون مثلا هون، هنا، هيج بهاي الشكل، او هنا او هنا، يعني حسب رغبتكم. تقدرون حتى تخلون هنا، يعني شغلة حلوة. وهاي احد الفيديوهات اللي قلت لكم عليها، تزيين سطح المكتب والحاسبة. انتهى درسنا اليوم، ان شاء الله راح اشوفكم دروس جديدة. كان معكم عبد الله الغرابي، والسلام عليكم.